في 28 من سبتمبر سنة 1995 في ولاية كونيتيكت في أمريكا تم العثور على جثة فتاة عمرها 17 مضروبة برصاصة في رأسها ومجموعة في كيس زبالة وحقيبة نوم خلف ساحة تسوق في بريطانيا الجديدة. وبعدها بأسبوع وجدوا جثة سيدة أخرى ميتة بنفس الطريقة في غابة، والاثنتين ليس لديهم أي إثبات هوية. فكيف تم كشف الحقيقة بعد 19 عاما؟ بعدما وجدت الشرطة الجثتان كان عندهم أمل بأن يتم التبليغ عن اختفاء، لكن لم يحصل. المحققون وجدوا بصمة كف على أحد أكياس الزبالة التي كانت فيها إحدى الجثتين، لكن مع الأسف لا يمكن التعرف على صاحبها من خلال الكف فقط إلا إذا كان يوجد مشتبه به. وبما أنه لا يوجد مشتبه به فبصمة الكف تلك ليس لها أي أهمية في ذلك الوقت. الشرطة نشرت أيضا صور ملابس وأشياء كانت ترتديها السيدتان، وصورا تظهر ملامحهم على أمل أن يتم التعرف عليهم من طرف أحد ما. كما أن الشرطة بحثت في جميع القضايا المختفون في أمريكا، لكن لم تكن هناك أي نتيجة. ومرت السنوات إلى سنة 2011، وبمساعدة المحققون تم الربط بين الجثتين، فتبين أنهما لأم وابنتها. المحققون أيضا ربطوا بين الجريمتين وقالوا أن القاتل هو نفس الشخص. وبعد مرور 19 عاما أي في 2014، وبعد مكالمة هاتفية كانت السبب في حل الجريمة، وبعد تحاليل DNA مع أقاربهم تم التعرف عليهما، وكانتا إليزابيث ومارشا هانش. حين اتصل قريبهم ليبلغ عن اختفائهم قال أنه شاكك في روبرت هانش وهو زوج مارشا هانش، فتم القبض عليه. لكن قبل ذلك الشرطة كانت تسأل عن سبب عدم التبليغ عن الاختفاء طوال هذه المدة، فكانت الحكاية على لسان بنت مارشا من زوجها الأول شيلا. قالت أن بعد زواج أمها من روبرت وإنجابهما لإليزابيث في سنة 1988 انفصلا، لكنهما عادا مع بعض في أواخر أغسطس من سنة 1995، يعني قبل الاختفاء ب4 أسابيع. وقالت شيلا بأن أمها بعد عودتها لروبرت كانت تعاني من أمراض عقلية ونفسية، لكن روبرت وعد عائلة مارشا بأنه سيعتني بها. كما قالت شيلا أيضا أن روبرت كان يعامل أمها بشكل سيء لأنه كان يكره النساء بحد تعبيرها، وأضافت أنه كان يضرب حتى أختها إليزابيث، وأن آخر مرة رأت أمها وأختها كانت في أول سبتمبر. أما سبب عدم التبليغ فكان أن روبرت أخبرهم أنه سيذهب مع إليزابيث ومارشا لأستراليا لأنه وجد عملا هناك. وقالت شيلا أنهم خلال هذه السنوات كانوا يحاولون التواصل معهم لكن دون أي جدوى. من تحقيقات الشرطة اكتشفوا أن روبرت تزوج من شارول وأنجب 3 أولاد. شارول بدأت تشك في زوجها بعد أن أخذ روبرت اسمها، مع أنه من الطبيعي أن الزوجة هي من تأخذ اسم زوجها، كما أنه لا يستخدم اسم هانش أبدا. وما زاد من شكوكها أنها وجدت صورة له مع إليزابيث ومارشا، وحين سألته أنكر أنه يعرفهما. من هنا بدأت شارل زوجته الجديدة في البحث عن ماضيه، وبعد مدة تواصلت مع أخ روبرت وبدأت تسأل وتبحث أكثر فأكثر إلى أن تواصلت مع أحد أقارب مارشا. وهنا تم الكشف أن روبرت لم يذهب إلى أستراليا، إنما هو في أوهايو ومتزوج. وهنا قاموا بتبليغ الشرطة. بعد استجواب روبرت قال أنه لا يذكر أي شيء، وأن لديه فقدان ذاكرة. في سبتمبر من 2014 حكمت المحكمة أنه غير مذنب، لكن في 2015 تم تقديم دليل بصمة كف اليد وتمت إدانته، وحكم عليه بالسجن مدى الحياة.